الترامواي ممكن يديكم لبلايص عريقة ديال الدار البيضاء اللي كيخليونا نتساراو في المدينة والماضي ديالها في الحاضر. اليوم بين لينا واش انت كازاوي، اكيد ركاب ترامواي غيكونوا عارفين واحد المحطة مشهوره، ولكن واش عارفين سميت اللي حداها؟ مرحبا بكم معنا. مرحبا بك الجنة. الله يبارك فيك. الله يبارك فيك لاله. من بعد محطة المجازر القديمه، les anciens abattoirs، شنو كنلقاو؟ المجازر القديمه، كنلقاو حزام كبير. والجواب صحيح. ومن الجهة الاخرى شنو كنلقاو؟ كنلقاو بوحماد. تبارك الله عليك، حافظ ال réseau مزيان. رحنا ولاد البلاد. ومبروك عليك هاد ال cadeau. غير فكري مزيان. لا، ما كنوصلش للمجازر القديمة. نهائيا نهائيا؟ نهائي. كليتي فيها شي شوايه؟ لا. كاينه كازا voyageurs. زيد. كاين les abattoirs. قصتي شي حاجه. الحزام الكبير. والجواب صحيح، برافو عليك ومبروك عليك هاد ال cadeau. اللهم الواحد يبغى يرتاح وصحته ودماغه هو ياخذ الترام والباصواي ويتهنى مع راسه. كنتمناو لكم المزيد من الراحة في عربات التراموي وال busway، وحنا نتلاقاو الحلقة الجاية مع سؤال جديد.